قصيدة دعوة وابتهال لرفع وباء كورونا للشيخ سعود بن زيد المانع. الحمد لله وهو الواحد الأحد وهو المهيمن من يرجوه ينجب. الحمد لله وهو الواحد الأحد وهو المهيمن من يرجوه ينجبر. وهو الإله بحق لا شريك له وما سواه فمخلوق ويندثر. عال على العرش ذو سمع وذو بصر ويعلم الله ما نأتي وما نذر. خفي لطف ورحمن بنا أبدا يعفو لمن تاب للرحمن ينكسر. كل الخلائق تحت الله قاهرها له الجنود وجل الجند يستتر. منها الكبير ومنها لا يرى صغرا الخلق يعجز أما الرب مقتدر. يحيي يميت ويبري من يشاء بكن من بعد يأس الأطب كاد يحتضر. يا مالك الملك في دنيا وآخرة أنت القدير إلهي من له القدر. يبدي بحكمته عزا ومقديرة وبعده اللطف يبديه ويغتفر. تهفو إليك قلوب أنت تملكها وترتجي منك ما لا يملك البشر. تبرأوا من جميع الخلق كلهم أنت الرجاء فلا خوف ولا كدر. وبالأكف سندعو الله نسأله أنت الكريم فمنك الخير ينهامر. يا رب يا رب فالطف يا كريم بنا بأمرك الله لا يبقى له آثر. هذا البلاء وأنت الله خالقه بأمرك الله كل الخلق يأتمر. اصرفوا عنا وأبدل ضرنا فرجا يا كاشف الضر والبلوى فيندثر. والمسلمون جميعا كل ناحية يوحدونك يعلو الخير ينتشر. نعود يا ربنا نعمر مساجدنا ومن يزور ومن يحجج ويعتمر. الله أوسع عفوا من خطيئاتنا ورحمة الله نرجوها وننتظر. صلى الإله على خير الورى أبدا وآله ما توالى الشمس والقمر. والحمد لله نبدأ القول نختيمه ملء السماء وملء الأرض تزدهر. والحمد لله نبدأ القول نختيمه ملء السماء وملء الأرض تزدهر.